ايوه. هو رفقات بالمدرسة. هو عملوا له طوف بعدين جاني راسي فرحت على المستشفى وقتها كانت الرازي كان هناك كان في سنه عملت صورة طلعت هيك حاسس خلق أول طلعت خلق الثاني داخلي هون على نص الأرض هون وسط قبل عين ميلي واحد أول مرة تعرفت عليها. الخردة بتبقى كمان بالجسم ما بشوف. أنا ما حسيت فيها وقت الرصاصة إنه صحيان وكل شيء وطلعنا من الجامعة وتسعفوني إنه ما عم بنزف بس هي إجري ما حاسس فيها. مع الطريق حكيت مع بابا إنه هو أول يوم بالمشفى ما في شيء إنه بس ثاني نهار بلش كان كله نزيف داخلي. هذا فيكم يعني إنه رفيقنا إنه لهلا أنا ما بتخيل إنه مثلا بيسبوه إنه لا تسبوه حرام لأن ما بعرف شو بو. إنه رفيقنا ندرس سوا ضل سوا. إنه مستحيل كيف غاسلين له دماغه وكيف قادمين له ما بنعرف. إنه بس بدنا نعرف إنه ضربت عيني بعينه لا قوصني. وحتى كان وقت اجى بده يهرب يعني بيير. يعني قوص رفقاتي وقت اجى طلع فيي انه ضربت عيني انه شافني عم بهرب او قوصني انه شو عامل؟ هو يخوف. حتى على الفيسبوك او شيء ما كان مبين انه عليه انه معارض او شيء، كان تخفي لدرجه يعني حتى كان مغسول الدماغ حتى فات وطلع يعني عم بقوص بلا وعي، كان فات الوعي. يتوفوا رفقاتك كانوا خضر وحسين انتوا كان قد مماثل. مذاكرة كمان. نفس القاعة انتوا؟ هو ما فات معنا بس من الصبح انه رفقات انه جاي هو بكير كثير حجز لنا المطارح انه خضر عود هون انت عود هون حكى معهم انه بنقعد بنتنقل سوا من بعض. قال لهم كيف بدنا نتنقل انه تعال انت خضر عود هون بيير عود هون جورج عود هون وانا بقعد بيناتكم ونحل يعني في اول شيء فات الدكتور كتب السؤال انه راسنا بالورقه انه ما حسينا انه ما سمعنا غير صوت قواص انه طلعت ام لقيت خضر اول واحد مقوصه ما في هيك انه بينه وبينه دغري براسه مقوصه وصار يقوص. فلو جيتوا انتوا انا عندي مناوبه وكنا شافوكم انا لا انه كنت احزن ان المدام اسمها انت بالنسبه لي السيده الاولى انا اذا بوصل انه هيك بصير جزء من شخصيتك بكون الله يخليك. سيمون اي سنه؟ خلصت هلا مع الكمبيوتر وعم بشتغل بالتجاره، مواد غذائيه تعبئه وتغليف. ما كملت باختصاصك؟ لا طلعت مع مين عم تشتغل هلا؟ لحالي شغل خاص. الطالب الاول اللي تركه بحلب 4 اشهر رحت لعنده على البيت. هلا كان نفس طابق اول المصاب لكن خبرنا الجيران فنزلت البنايه كلها لانه طلعت الله انا نخليها الطابق اول. سيادة الرئيس معلش بدي احكي شغله. انا هلا في شغله صاير مثل عم بيحكوا اشاعات او شيء انه انت والسيدة اسماء انه سافرتوا او طلعتوا على روسيا او شيء. معلش انا بس بدي اوثق انه هذا الشيء لانه عن جد شيء بضايقنا لانه من كثر ما هي بحبها. وين ما كان نحن عم نحكي باللمبه. واهلا وسهلا فيكم وشرفتونا يوم الثلاثاء ب 31/1/2012. وتشرفنا كثير بجيتك واهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا فيكم، والبلد ان شاء الله هيك بتضل مثل ما كانت وانتم بتضلوا حامينا ونشكر الله. الحمد لله على سلامة بيير، وعن جد هي احلى هدية لنا ونحن عم نصدق عيوننا. انا لهلا عم بحكي وما عم صدق انه الله يخليكم لهالبلد ان شاء الله. نتواصل معكم ان شاء الله. صحيحتك لنا حدا شو نحن ما عملنا وجودكم عن جد وجودكم زيارتكم والله وسوريا وبشار وبس. يعني هالجانب بحبه كثير. شكرا لكم الله يخليكم. اذا عندك روايه بالاخر بدك كله بيوم من الايام. شكرا. الجامعه يمكن صعب عليهم النظام يعني اسهل عليك في سيما شغلك بالجامعه. الشغل ايه ما بعرف انتم تبادلوا والله صعب كلكم
كمان في عنا عريس بدك تروحي